السلام عليكم البنات، عاودت وليت لكم فيديو واحدة اخرى تاع les achats، toujours مع ال make-up. Donc غادي نوري لكم شي شريت للعيد والكاش عراس، يعني في الصيف الا راحت كورونا bien sûr. Donc نبداو بلا ما نطول عليكم. الاولى نوري لكم ال eyelashes ولا les cils. شريت هادو وشريت ثاني هادو. راكم تشوفوا هادو جايين فيهم بزاف، وهادو طوال بصح يعني شابين عجبوني، قلت وحدي نديرهم نهار العيد ونديرهم تاني في كاش عرس ولا. Donc هادو كنتم تشوفوا هنا كاتبين 3D، ما فيهمش la colle، donc غادي نشري لهم la colle وحدها، يعني يجوا وحدهم ما فيهمش la colle. Bon هادو هما le prix تاعهم 25000 الوحدة. Donc voilà. نزيد نوري لكم des palettes اللي شريت انا واختي، عليها راني شارين بزاف. Donc هادي palette chez Ruby Rose، راكم تشوفوا هنايا لكم هنايا Ruby Rose، هاد la marque. يعني هذه اول مرة نسيو هاد la marque، قلنا نبدلو شوية. راكم تشوفوا هنا les couleurs تاعها شحال شابين، تكون نحلها لكم. Voilà راكم تشوفوا les couleurs بزاف شابين، كاين des couleurs pailletées وكاين جايين nude. Donc voilà كيما راكم تشوفوا هذه c'est la première. يعني هادو اللي جايين pailletés تاني تقدروا تستعملوهم casual ولا في العراس. Donc je sais pas الا فيها je crois le numéro ou non، donc نشوف la deuxième. راكم تشوفوا فيها هذه مكتوبة بال doré وهذه راهي مكتوبة بال rose Ruby Rose. Donc تاني نحلها لكم تشوفوا، يعني بزاف شابه. Voilà شوفوا شحال شباب هذا تاع العراس. نحوس غير على les mariages. Donc voilà donc استناو برك نشوف معاكم. Voilà هذا هو le numéro تاعها. Donc ها هو هادي HB 1025 وهادي HB 1018. Donc هذا هو le numéro تاعهم باش زعما تبغوا تشرو بهم. Donc voilà هادو هما. نوريكم la troisième. Ça se présente comme ça. راكم تشوفوا هذه فيها شغل rainbow، يعني l'arc-en-ciel. اي هاد les couleurs تاعها كاع جايين pailletées، يعني تاع عراس تاع مناسبات. شوفوا شحال شباب هاد ال couleur، مش عارفه ولا راه يبان لكم. يعني بزاف شابين. Oups. Donc هادي c'est le numéro HB 1016. D'accord, donc هذا هو le numéro باش تشرو به. يعني بزاف شابين اختاريتهم، قعدوا معانا ديريهم تاع tous les jours، فيهم les couleurs تاع tous les jours و les couleurs يعني تاع اللي ديريهم في العراس. Donc نوري لكم la palette يعني اللي بزاف شابه تاني، même marque Ruby Rose. يعني شوفوا ال packaging تاعها شحال شباب، شوفوا شحال يعني بزاف le décor تاعها شباب. هذا تاع ال glitter، normalement تعرفوا ال glitter. نحل باش تشوفوا. Donc voilà تشوفوا شحال شابه بزاف، فيها واحد les couleurs شحال شابين، surtout هذا يعني trop de couleurs. Voilà. Ça se présente comme ça. كما كنتو تشوفوا هاد la boîte تاعها يعني تبلع بال aimant هكا، تبلع وحدها. Donc شوفوا شحال شابه. This is a preview file. Donc هذه هي، يعني كي تبغي تشريها هي ولا مدايرينها ولا le numéro de série ولا ال numéro تاعها باش تشري. HB 8407 G. Donc هذه شرينا منها وحده برك، يعني فيها واحد اخرين وفيهم بزاف des couleurs، بصح حنا يعني بغينا نشرو غير هذه، يعني ما تستعمليهاش بزاف غير كي يكون عرس ولا حاجة، parce que هي جاية pailletée et tout. Donc هنايا نوري لكم la dernière palette اللي شريناها، تاني même marque، Ruby Rose. Donc هذه هي la palette، فيها تاني شوفوا شحال شابه، فيها اللي جايين nude وفيها تاني اللي جايين يعني pailletés، فيها بزاف de couleurs. هاي لا كاتبين casually you، زعما تاع tous les jours، casual بال anglais كيما راكي تشوفي. وهذه c'est le numéro HB 1042. Donc كيما راكم تشوفوا يعني هاد la marque موجودة هنا في الجزائر، تقدروا تلقوها في المحلات اللي يبيعوا ال make-up. Bon بعد ما كملنا بال fard à paupières، غادي نوري لكم زدت شريت les vernis. قلت لكم بلي انا accro تاع les vernis، نوري لكم vernis. شوفوا راني دايرتهم، غادي نوري لكم غير les couleurs parce que déjà شوف هنايا درت لكم des couleurs، يعني كل صباع ب couleur، يعني déjà وريت لكم les marques برك، بغيت نوري لكم les couleurs. Donc هذا c'est UC 27 UC 03، يعني بزاف شابين في la marque POV toujours. هذا UC 41 UC 41، هذا UC 42، يعني بزاف شابين هاد les couleurs. Normalement صاي ما غاديش نزيد نشري les vernis. هذا c'est toujours POV بصح هذا mat، ها هو هذا راني دايرته هنا، راكم تشوفوا كي ينشف ماشي ما يبريش. Donc هذا M 07، وهذا 3 D تاني rose. Donc ها هو c'est du rose numéro 12، ها هو نديراتو هنايا. Donc voilà هذا اليوم واش جبت لكم، ونتمنى ان شاء الله يكون الفيديو ماشي طويل بزاف ويكون عجبكم. Donc ما تنساوش تدعموني بال like والاشتراك في القناة، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر، وصحة عيدكم.